السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأكرم، والصلاة والسلام على رسوله المعظم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. فرئيس الحفل المعقر والحكم الكرام والعلماء العظام وإخوتي في الدين، يسرني ويسعدني ويشرفني أن أقدم إليكم كلمتي المتواضعة حول الموضوع المحدد، السيرة النبوية. أيها السادة الكرام، إن هذا الموضوع جامع شامل وكامل متكامل وحي خالد، وكيف لا؟ لأنه يحتوي على سيرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن السيرة النبوية أسوة حسنة وقدوة صالحة وسنة عادلة ومحجة بيضاء ونبراس منير ومصباح الهدى ومفتاح للخير ومغلاق للشر، وهي معالم طريق الهداية، بل هي سورة حية ناطقة للقرآن الكريم. كما قالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. أيها الإخوة، كان الرسول صلى الله عليه وسلم نموذجا حسنا كاملا في الحياة الفردية والجماعية والعائلية والزوجية والتجارية والدعوية والتعليمية والتربوية. انظروا إلى خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم، يقول: إنما بعثت معلما. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ما رأيت أرحم المعلمين من رسول الله صلى الله عليه وسلم قبله ولا بعده. أيها المستمعون الكرام، إن محمد صلى الله عليه وسلم لم يبعث لينسخ باطلا بباطل ويبدل عدوانا بعدوان ويغير أثرة بأثرة أمة أخرى، ولم يبعث زعيما وطنيا أو قائدا سياسيا، وإنما أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إنما أرسل ليخرج عباد الله جميعا من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. ففي مننه صلى الله عليه وسلم دعوته إلى عقيدة التوحيد والإيمان بالله وحده ونبذ الأوثان، فقال: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. وفي مننه صلى الله عليه وسلم إزالة التفاوت الظالم بين الطبقات والامتياز بين الإنسان والإنسان. فأعلن النبي صلى الله عليه وسلم بعد قرون طوال: أيها الناس، إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، كلكم لآدم وآدم من تراب، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وليس لعربي على عدمي فضل إلا بالتقوى. أيها الحاضرون الكرام، إن حياة النبي صلى الله عليه وسلم في مجملها القدوة الصالح، وحيث أرسل أساس الذي قامت عليه رسالته في قوله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت ليتمم مكارم الأخلاق. فلا يمكن للحياة الإنسانية أن تمضي بلا نظام أو تسير بغير ترتيب، والذين يتخيلون الحياة حرية بلا قيود وتحللا من سلطان أو نظام
يجعلونها فوضى ويحولون الساحة الحياة إلى قاية، يأكل القوي فيها الضعيف وتتحكم فيها الأنانية. ولكي تستقيم مسيرة الحياة بلا اعوجاج وتمضي بغير مشكلات، فلا بد أن تحكم الأخلاق وتسود بين أفرادها قيم الحق والعدل، وتتلاشى صور الجور والظلم والأذى. وصدق من قال: وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. أيها الإخوة الأحباء، هذا هو الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم، فخذوا ما آتاكم وانتهوا عما نهاكم، لأن القرآن يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد أبى. فيجب علينا أن ننفع البشرية بما أخذنا واستفدنا واقتبسنا واستلهمنا من السيرة النبوية العطرة، وهي أن نحلم على من يجهل علينا، ونعفو عمن ظلمنا، ونعطي من حرمنا، ونصل من قطعنا، ونستغفر لمن سبنا وشتمنا واتهمنا. من هذه الأخلاق الكريمة النافعة ترق القلوب وتلين وتذوب، وهي الأخلاق تشق الطريق إلى القلوب للإسلام والإيمان والهداية، وهي تفتح قلوبا غلفة وتكشف القناع عن أعين عمية، وتفكك الوقر في الآذان، وتكون الأمة الإسلامية صورة حية لذلك. أكتفي بهذا، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.